فيديو هارب كيجمع المؤثرة المغربية سناء شيكشوب والصديقه ديالها نور في قصف ثلاثي الابعاد بخصوص الناس اللي ضيعوا فلوسهم في لابوبو وما شراوهاش ذهب. شوفي لي هذيك شحال من لابوبو بنت الهمازه، اويلي ما لا فضيحة العراض. فراسك دابا هذه في المغرب شحال دايرة من واحد؟ 3000 درهم، 3000 هزه 7 ولا 6 ولا شحال هادوك. وقيمة سرتله. اويلي على الشناوه، مرة يجيبونا ولاد الهم كل عام يخرجونا، مرة كورونا، مرة اختي هاد لابوبو. دابا تتلقى شي واحد ولادهم ولاد الهم ما كيقراوش الاربع بالعشيه، تيحشوا في جيبات كيقولوا عطي البشرية فين تلاي واش ويني فيهم، الله يجينا منهم. اويلي اختي داك الثمن مشي اختي نشري واحد السردي ونحشي في حناكي، الله يجينا اختي منهم. ويلي اختي لابوبو اشنو هادشي حبيبه ديالي غادا كالحمقى. اويلي خارجه من 36 حبيبتي غادا وتدايا معاك. اويلي خايب السيفه بنيتي وكان غير شي زين بعدا شي طوله اويلي اختي كي داير، ما توحم ما تصبحي عليه ما تمسي عليه، الله يجينا منهم. والله ما تخلصي، واش والله ما تخلصي ولا تجي على كازا. لا انا اللي غنخلص. اويلي بنت الحرام اش هاد لابوبو. اويلي بس بغيتي كازا كتعطي في النصائح. عطاو ليا. اويلي انا عطاو لك شحال اخويا تما شحال؟ انا غنخلص. شحال هاك اخويا، هاك الخلاص. لا ما تنساش اخويا ترد لينا الصرف. لا اخويا انا بوبو ديالي باقي لا بوبو.